السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة عدنان التعليم. قناتكم قبل ما تكون قناتي. فهاد القناة هذه خاصة بالمستوى الجامعي، يعني غنشوفو فيها فيديوهات ديال الناس ديال لافاك، الناس ديال البي اس، الناس ديال ليسطا وسيانسوي، يعني جميع المستويات اللي من بعد البكالوريا ان شاء الله الرحمن الرحيم. كنديرو مواد مختلفة مثلا لالجبر، بروبا، ستاتيستيك ومواد اخرى كذا. الوغ كنديرو الكور فيها تمارين زائد امتحانات مقترحة من عندكم، فكنبارطاجيوها، كنصوروها وكنبارطاجيوها. الوغ باش تدعمونا حاولوا انكم تبارطاجيو هذا الفيديو مع صحابكم، ديروا جيم الا عجبكم الفيديو، ضغطوا على الاشتراك، هذا الزر اللي كيبان بالحمر هذا باش يبقى يوصلكم كل جديد، وكنتمنى لكم التوفيق والنجاح في المسار ديالكم الدراسي. شكرا. كان معكم عدنان. نشوفوا اليوم لو probabilité لي probabilité غنبداو مع اول حاجه هي نوسيون دو باس. الوغ نوسيون دو باس غادي نشوفوا مجموعه ديال الاشياء اللي هي مهمه واساسيه في الاحتمال، اما لي probabilité. الوغ غنحاول نبسط لكم المفاهيم بطريقه جد مبسطه وسهله وما ناخذوش بزاف ديال البلاصه. داكوغ، اذا اول حاجه غنبدا معاها هي اون اكسبيريونس الياتوار. اون اكسبيريونس الياتوار هي تجربه عشوائيه. دونك تجربه عشوائيه هي واحد التجربه اللي كتقبل لنا اكثر من امكانيه، يعني ماشي امكانيه وحده، تقدر تقبل بزاف ديال الامكانيات. متفقين؟ وما كنكونوش عارفين الريزلت ديالها مسبقا. داكوغ، مثلا بحال لونسينا ان دي هو هذا اللي كيبان بين يدينا دابا في التصويره. دونك هو هذا كما كتلاحظوا هذا فيه اوجه مرقمين. داكوغ، الوغ فيه 6 فاس، فاس مرقم بالرقم 1، فاس بالرقم 5، فاس فيه 3 نقيطات يعني 3 4 5 6. داكوغ، الوغ مثلا لونسيناه في السما لحناه، الوغ غيقدر يطيح لينا على الوجه اللي فيه 1، الوجه اللي فيه 2، الوجه اللي فيه 3، الوجه اللي فيه 4، الوجه اللي فيه 5 والوجه اللي فيه 6. دونك هاد 1 و2 و3 و4 و5 و6 هما امكانيات، النومبر دو بوسيبيليتي. داكوغ، اللي يقدر يطيح لينا فيها. علاش كنسميوها اون اكسبيريونس على الاطلاق؟ علاش هي تجربه عشوائيه؟ حيت لونسيناه ولكن ما عرفناش على اين فاس غيستقر، يعني يقدر يطيح لينا في الفاس 1، يقدر يطيح في الفاس 2، يقدر يطيح في الفاس 3، الفاس 4 سيان تزويج. اذا ما كنعرفوش على اين فاس غادي يطيح، داكشي جبنا اش انها واحد الاكسبيريونس على الاطلاق، يعني تجربه عشوائيه. كون مثلا كان عندنا لو دي كله عامر بلي فاس اللي فيهم غير نقطه فقط، هنا ما تكونش عندنا الاكسبيريونس الياتوار. علاش؟ لانه ديما غيبقى يطيح على الواحد، ما يطيحش على جوج. داكوغ، نشوفوا المثال الثاني. اون جيت اون بياس دو موني. الا حنا مثلا بياس دو موني، فالنومبر دو بوسيبيليتي كما كتعرفوا ان بياس دو موني عندها جوج حوايج، عندنا الظهر والوجه، كما كنقولوا حنا في المغرب مليك وتاج. يعني طيح لينا اما على البيل، اما على البيل ولا على الفاس. داكوغ، اما طيح على كما كنقولوا في المغرب التاج اللي هو الظهر، او على الوجه اللي هو الملك. داكوغ، مثلا كانت عندنا عملة نقدية فالوجه وجه، يعني العملة النقدية هنا عندنا وجه والظهر ديالها تا هو فيه وجه. حنا في السما وهودات استقرات على اش؟ تستقر على الفاس، على الفاس. يعني هذه ماشي تجربة الياتوار، ماشي اون اكسبيريونس الياتوار. مي ليكسبيريونس الياتوار يعني ملي كتكون عندنا بيل وفاس، دونك ما كنلوحوها في السما، ما كنتوقعوش شنو غتقدر طيح، كتقبل لينا اكثر من امكانية اللي هي بيل وفاس، وحنا لحناها نقدروا نطيحوا في البيل، نقدروا نطيحوا في الفاس. دونك نتمنى ان اون اكسبيريونس الياتوار تكون تفهمات. دونك هي اللي كتقبل لينا لي نومبر دو بوسيبيليتي، دونك هما عدد الامكانيات الممكنه، هي مجموعه ديال الامكانيات التجربه. داكوغ، وكنكونوش عارفين او ما كنقدروش نتنبؤوا بالريزلت ديالها افونس كما عندنا هنا في التعريف. داكوغ، دونك هذه هي الجمله المهمه بزاف. دوزو نوسيون وحده اخرى عاوتاني نشرحوها عاوتاني بالتبسيط. داكوغ، من بعد غادي نشوفو الأونيفير. الأونيفير هو الكون. الكون هو واحد المجموعة ديال النتائج اللي غنقدرو نحصلو عليها. متفقين؟ يعني لي ريزولطا بوسيبل ديال واحد ليكسبيريونس الياتوار بيان سور، يعني هما مجموعة ديال النتائج اللي كنحاولو نحصلو عليها خلال تجربة معينة، يعني كاع لي ريزولطا بوسيبل كنسميو لونيفير وكنرمزو ليه بأوميغا. داكوغ، الوغ مثلا اون لونس ان دي اسي فاس، يعني الا حنا هاد النبض هذا اللي كتشوفو ولا لو دي. متفقين؟ يعني شنو هما لي نومبر دو بوسيبيليتي اللي يقدر يطيح عليهم؟ يعني شنو هما لي نومبر دو بوسيبيليتي يقدر يطيح عندنا؟ يقدر عندنا مثلا يطيح عندنا في الفاس اللي فيه 1، الفاس اللي فيه 2، الفاس اللي فيه 3، الفاس اللي فيه 4، والفاس اللي فيه 5. داكوغ، والفاس ايضا اللي فيه 6.
يعني عندنا شحال من بوسيبيليتي ممكنة؟ عندنا 6 بوسيبيليتي. إذا أوميغا كيساوي شحال؟ النومبر دو بوسيبيليتي دونك نقولو واحد، الفاز لي فيه واحد، الفاز لي فيه جوج، الوجه لي فيه تلاتة، الوجه لي فيه ربعة، والوجه لي فيه خمسة، والوجه لي فيه ستة. دونك هادو هما لي نومبر دو ريزولتا بوسيبل. داكوغ طيحو فيهم. إذا عندنا واحد جوج تلاتة ربعة خمسة ستة. داكوغ مثلا في بياس دو موني يعني لي بوسيبيليتي نقدرو نطيحو فيهم يا إما بيل كما قلنا تاج و بيان الظهر ولا الفاس. يعني نومبر دو بوسيبيليتي عندنا هنا بيل ولا فاس. يعني أوميغا ديالنا إلا لونسيناها غير مرة وحدة غتقدر طيح يا إما في بيل يا إما في فاس. داكوغ إذا عندنا جوج ديال النتائج ممكنة. إذا النوسيون عاوتاني هادشي المهم هو ليفينمون. ليفينمون هو اون بارتي من لونيفير، يعني هو واحد الجزء من لونيفير أوميغا. داكوغ داكوغ ناخدو اكزومبل باش نفهمو. أون لونس ان دي أ 6 فاس. داكوغ نشوفو دابا شنو هما لي كا بوزيتيف. كما قلنا أول حاجة شنو هي؟ خصنا نخرجو دائما أوميغا ياك. ألوغ لونيفير عندنا هنا اش كما قلنا قبيلة يقدر يطيح على الفاصل لي فيه واحد، الفاصل لي فيه جوج، تلاتة، ربعة، خمسة، ستة ياك. مثلا جاونا في ليفيلمون أ قالك أون أوبتيان ان نومبر ولا بيان دي نومبر امبير. يعني مثلا بغينا نختارو لو نومبر امبير. لو نومبر امبير هي فردي. داكوغ دونك امبير فردي و بير هي زوجي. داكوغ دونك الأعداد الفردية هي اللي واحد تلاتة خمسة، والأعداد الزوجية هي جوج تلاتة ربعة. دونك المضاعفات ديال اثنان. داكوغ ألوغ عندنا أ نجيو نشوفو واش هدا بير امبير. ها دونك امبير إذا غيدخل هنا. جوج بير يعني زوجي ماشي فردي إذا معناخدوش. تلاتة داكور تلاتة عندنا امبير. دونك ربعة لا زوجي. خمسة فوالا امبير. ستة لا ستة زوجي. داكوغ دونك ماشي دونك ستة سي بير ماشي امبير. فوالا دونك هادو هما لي كا بوسيبل لي عندي بالنسبة ليفينمون أ. يعني كما كتلاحظو معايا هاد أ هو جزء اون بارتي باش واحد و تلاتة و خمسة كاينين. داكور دونك هذا ليفينمون أ. مثلا عطاونا واحد ليفينمون عاوتاني بي قالك اون اوبتيان 6. الوغ اون اوبتيان 6 يعني بي شحال كيساوي؟ ليفينمون بي شحال كيساوي؟ عندنا كيساوي ستة. هو مثلا الفاصل لي فيه ستة. داكور فهموا الشباب. اذا الايفينمون ديما كيكون واحد اون بارتي يعني واحد جزء من اونيفير. داكور كتلاحظوا معايا ستة هي واحد جزء من اوميغا. اذا دابا نتعرفوا على واحد المجموعه ديال لي زيفينمون. نبداو بليفينمون كونترير. ليفينمون كونترير هو الحدث المضاد. داكور الوغ الحدث المضاد باغ اكزومبل الحدث ديال ا اللي كنتو باغي نتعقلو لقينا اننا خصنا ناخدو ا غير الاعداد الزوجي غير الاعداد الفرديه ياك. دونك لقينا واحد تلاتة خمسة. الوغ شنو هو ليفينمون كونترير؟ باغ اكزومبل خدينا بهاد الكا ديال ا. دونك هو ابار. ابار هو العكس تاع داكشي اللي عندي. يعني العناصر العكس تاعها. يعني عكس فردي غيعطينا اش زوجي. يعني اللي هما اش اللي هما جوج خمسة لا عفوا جوج ستة متفقين ربعة. هادو هما العناصر اللي عندي. يعني غيكونو اش يعني الحدث الاحتمال ديال الحدث او لا ليفينمون ا هو ليفينمون كونترير هو العكس ديالو. يعني العناصر اللي بقات تمايا في اوميغا اللي هما جوج و ايضا ستة و ربعة. داكوغ فهمنا هاد ليفينمون كونترير. كنتمنى انه يكون وصل. من بعد غادي نشوفو ليفينمون إليمونتير. الوغ الإيفينمون إليمونتير هو اللي مكيقبل لينا مثلا غير نتيجة وحدة. يعني غير بوسيبيليتي وحدة. داكوغ بحال مثلا إلا مشينا لبي ملي كنا طالبين ستة. الوغ هداك تسنى عندنا غير ان سول ريزولطا اللي هي ستة صافي. كانو طالبين منا الفاصل اللي فيه ستة. دونك هو عندك كتكون عندنا غير نتيجة وحدة كنسميو اش ليفينمون إليمونتير. داكوغ الوغ بعكس مثلا ليفينمون سيغتان. ليفينمون سيغتان يعني خص يكونو عندي توت لي ريزولطا بوسيبل. يعني توت لي بوسيبيليتي. داكوغ فكنهضرو على ليفينمون سيغتان. باغ اكزومبل اوميغا هو واحد ليليمون ليفينمون اللي هو سيغتان. يعني فيه جميع العناصر تاع اللي طلبين يعني كاع العجب كامل ديال اوميغا.
دونك هذا هو ليفينمون سيغتان عكس ليفينمون إليمونتير خصو يكون عندنا غير واحد، هنا خصو يكون عندي كاع لي كا بوسيبل بحال أوميغا تسمى ليفينمون سيغتان. الوغ آخر ليفينمون هو ليفينمون امبوسيبل، غير ليفينمون امبوسيبل يعني هو حدث مستحيل. الوغ مثلا جيت انا كيما في النرد قلنا لي سيفاس اللي كاينين في لو دي، يعني عندي سيفاس داكور، يعني ما نطيح في الواحد ولا جوج ولا ثلاثة ولا ربعة. جيت انا مثلا قلت لك خصني نطيح في الفاس اللي فيه ربعة، يعني واحد الحدث مثلا نسميوه باغ اكزومبل او، قلت خاصني يطيح عندي اش الفاس اللي فيه سبعة. سبعة ما كينتميش لأوميغا، يعني ما كاينش هنا داكور. اذا هنا هو لونسومبل فيد، عندي لونسومبل فيد داكور، ما عنديش كذا يعني ليفينمون داكور، يعني ما عنديش، يعني كنقول ليفينمون امبوسيبل يعني ما يقدرش نحصل فيه لانه ما كاينش في اوميغا داكور، ما كاينش كما كتلاحظوا معايا هنا في اوميغا. دونك هما طالبين 6 ما كايناش في اوميغا، دونك هنا شكون كنهضروا علاش نهضروا على الفيد. فيديوهات بطريقه جد مبسطه وسهله، فقط يكفي انكم تضغطوا على هاد سميت القناه هنا، من بعد غيدوزكم الواجهه او الصفحه ديالنا في يوتيوب. الوغ كنمشي دائما كنقلب على قوائم التشغيل، فهنا كتلقاو الفيديوهات مجموعة وجد مرتبة، وقلت لكم تولوج إلى أي حاجة بغيتوها، مثلا الجبر ندخلو للجبر غتلقاو الفيديوهات ديالنا قاع اللي دايرين في الجبر في قناتنا عدنان التعليم. وأيضا هنا حاولوا أنكم دائما تكتبوا عدنان التعليم حداه الدرس اللي بغيتو، مثلا نفترض مثلا ستاتيستيك، دونك ستاتيستيك فوالا، كنضغط على اونطري كيعطيك جميع الفيديوهات اللي عندنا، ايضا كيوصلك الفيديو دغيا داكور. كانت هذه طريقة البحث. ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة بالضغط على زر اشتراك باش تدعمونا باش نبقاو نلوحو فيديوهات كثر وكثر، وشكرا لكم على التتبع ديالكم.